ليلى، نقولك merci beaucoup على les messages. Sincèrement نشكر بزاف بزاف الناس اللي دخلوا جدد. نقول شكرا لله عز وجل، شكرا لله عز وجل، شكرا لله عز وجل، ثم لكم نتوما. الله يجازيكم بخير، وان شاء الله يا ربي هذا الفيديو مع الكاس تاي الله الله يعجبكم الفيديو. شوفوا ما شاء الله تقاليد جنوب الجزائر، البوفور ولا السفة، درتها لكم بالخضرة، وإن شاء الله يا ربي يعجبكم مع التاي الصحراوي الله الله من يد أختي. إن شاء الله يا ربي الفيديو يكون يعجبكم. ونقول سوسو ملكة merci beaucoup على les messages وعلى تشجيعكم وعلى بزاف بزاف الناس اللي كتبوا لي في التعليقات، وتانيك شكرا بزاف على الناس اللي دخلوا. نقول لكم هذه قناتكم، ان شاء الله يا ربي تكبر بفضل الله ثم بفضل نتوما ان شاء الله بمشيئة الرحمن. وهنا نجوزو ان شاء الله للمقادير، وبصراحة كاينة عفسة هايلة بزاف بزاف، وشوفوا اذا كان عجبتكم هذه الطريقة ولا لا. لا انا معتمدتها. ونجوزو هنا على بركة الله. شوفوا عندنا طوماطيش تاع البطاط، وعندي ال conserve، وعندي الخضرة. انا درت 3 حبات 4 حبات زرودية. خلينا نبداو بالخضرة هاي اللي كيما راكم تشوفوا. نبداو قبل كلش هذا كيما المحمصه تاع هذه راكم تشوفوه، هذا شوية خشين، هذاك متوسط. هذا دوك بربي ان شاء الله نديروه معاكم تاع محمصه، وهذاك ثانيك جاي شوية رقيق على اللي كنت رافداتو. فانا حابة نخدم بهدايا، وحابة نوريكم عفسه باش ما تطولوش في الطياب تاع البومفور ولا السفه، كل واحد كيفاش يسميها. Donc انا دائما سواء في الكسكسي ولا كش حاجة دائما نغرف كيما هكذا نعمر. انا في البداية واش راني حندير، parce que شرياتو، donc حندير الملح وندير شوية زيت وشوية ماء. الماء ما تكثروش، شوفوا كيما انا درت تقريبا 4 خطرات بيدي الماء، ما لازمش تكون فيها الماء بزاف، ونخليها حتى من تشرب باش نفور. انا نكون حطيت الطنجره ديالي على النار وحاطه فيها الماء bien sûr، ونحط هذه تفور في الكسكاس، نخليها تقريبا انا نخليها 35 دقيقة، ما بين 35 40 دقيقة. Donc درت الملح والزيت في البداية، ومن بعد نجيب الماء، نجيب هنا الماء راهو voilà. Donc شوفوا انا كيفاش درت بيدي، مرة زوج 3، وحنزيد الرابعة هكذا، نخلط مليح مليح. كاين اللي ما يحبوهاش طرية، انا ما نكذبش عليكم نحبها طرية، بصح حتشوفوا كيفاش حندير في التفويره الثانية. هنا تسمى درت 4 مرات بيدي، وهنا نزيد شوية برك ما نطولش ونحطها في الكسكاس. Voilà هنا دوك نجيب الكسكاس ونحطها هنا تفور. قلت لكم من 35 ل 40 دقيقة، وشوفوا ماشي معناها كي نقول لكم 35 فربما عندكم نتوما تكون اقل، بصح انا حسب عيني. هنا راني خليتها تفور. وهنا واش ندير بعد ما فارت، هنا ركزوا مليح مليح، راكم تشوفوا في البيوضيه هذيك نصها بيضة ونصها مازالت كيما راهي. انا واش ندير، نرفد الماء سخون يغلي يغلي، نحطو حتى وين يتعمر فيه شوية الماء. شوفوا مليحة، انا زدت الماء، مش عارفه اذا كان باين ولا لا. Voilà خلطت مليح، هنا معمر، شوفوا مليح مليح او مشخشخ بالماء كيما راني نوريلكم. نزيد ندير شوية الملح، هذا هو السر اللي انا دائما نديرو الصراحة. الماء سخون كيما قلت لكم يغلي، جربوها وردوا لي بالخبر. انا هكذا باش نسرع الطياب ونغطيها هنا كيما راكم تشوفوا هنا. راني نبين لكم باللي مازال فيها الماء يطول باش يشرب لي. Donc نغطيها، وهنا في نفس الوقت نروح نبدا نقطع الخضره. ندير درسه، نقطع البصل، كلش. Donc اول حاجة دوكا هنا راح ندير الدرسه، بصح الدرسه ديالي ماشي كيما هما اللي يديروها. هما يحبوا بزاف حاجة تكون محرحره. راكم شفتوا الثوم، من باب الامانة انا جبت من ال congélateur، مازال عندي. شاركت معكم الوصفة. شوفوا اي حاجة نمدها لكم بامانه، يعني حطوها بين عينيكم. Donc هنا جبت هذاك الحار الشايح، جبت هنا الثوم من ال congélateur، voilà، يعني باش ما وزدت شوية ثوم، مش غير هذاك برك، زدت شوية، voilà، وهرست مليح مليح مع واش اسمه، مع الحار هذاك الشايح، لانه حنا ما ناكلوش بزاف الحار. Donc عجل برك الوصفه، اختي تاكل شوية ماشي بزاف. Donc درت الدرسه، الثوم ولا الحار هذاك الشايح، هرستهم مليح، حطيتهم بجهه. هما يحبوا يديروا فيه الشحم، انا ما نقدرش ندير الشحم ولا نشم ريحته. Donc هنا قطعت البطاطا، درت ثلاثة حبات parce que كبار شويه. وهنا فلفل حار هذا صغيرون، حنقطعو تانيك. دوك حطيت البطاطا هنا، voilà، حطيت البطاطا. دوك نحط الزرديه اللي قطعتها، ودوك نحط تانيك البصل مقطع وشوية حبه تاع طماطم شويه، ما نكثرش هنا parce que راح نزيد ندير في العجين، ماشي العجين، في السفه ولا المفور. هنا دوكا نقطع الطوماطيش، voilà. Normalement سرعت الفيديو. المهم هنا ثاني كنقطع البصل هنا باش نديرها في هنا قاعدة نوريكم باللي مازال ما شربتش، هاوليك تسمى انا قاعدة نفقد فيها، وشوفوا بياضت ما شاء الله. هذه النتيجة اللي حبيت نسرع فيها. وعلى بالكم كي مسيت الحبة لقيتها خلاص طايبه. وشنو مازال ما شربتش، راني نوريكم هنا الماء مازال، وانا نسحقو انه يشرب لي هذاك كاع، خاطش كاين اللي يحبوا السفه ولا بوفور ما يكونش طري بزاف، انا لا، نحبو يكون طري. Voilà، كل واحد وطريقته، mais انا عطيتكم هذه الفكره، ان شاء الله تعجبكم. Voilà، هاني نوريكم هنا. انا ما نحبش نوس بيدي هكذا نعمه ربي العالمين، كاين ناس محتاجه. Donc برك انا حبيت نبين لكم بلي vraiment النتيجة روعه، وكي تشوفوها بيضاء عرفوا بلي راهي طايبه، ça c'est sûr. وهنا دوك نكمل الخلطة تاعي. درت الحبة تاع الطوماطيش، تقدروا تكثروا على حسب ال quantité اللي درتوها. انا هنا عندي كلش، عندي راس الحانوت، الملح والدرسه، هاي واجدة هنا الدرسه، ça y est. قلت لكم ناقصه برك الشحم وما كثرتش الحار، انا ما نديرش بزاف هكذا، وشحم ما نديروش، ما نحبش ريحته. Donc خلاص هنا راهي شربت الماء تاعها. دوك شفتوها كيفاش راهي بيضة. دوك نحط هذيك الدرسه، نحط البصل والطوماطيش الحب، ونزيد شفتوا الدرسه هذيك اللي بقات في المهراس، انا حنزيد نحط فيها هذاك تاع البون فور باش ما نخلي حتى حاجة تروح لي هكذاك باطل. ودرت الطماطم، وهذيك الطماطم conserve، يعني زدت شويه، دوك تشوفوا المقطع، زدت لانه بانت لي باللي مش حتحمر لي السفه ولا البونفور. شوفوا هنا كيفاش درت باش نربح اللي بقالي من الدرسه هذيك، حطيت في المهراس ولميت كامل، حستو كامل مليح مليح هكذا، ما نضيعش حتى حاجة هكذا. وزدت الطماطم، دوك تبان هنا المقطع. صراحة هي ما تديش كامل الوقت، ويا سلام كي نديروها بالمحمص، على بالكم تم الطيب ما شاء الله. كاين يديروا شو اسمه، بالكرم، كاين اللي يديروا بزاف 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 حاجات. ان شاء الله نشاركها معكم مع الوقت ان شاء الله. وهنا درت الملح، لا لا، درت شو اسمه، راس الحانوت. من باب الامانة انا درت شوية البابريكا في الدرسه هنا، اختياري ماشي اجباري. وهنا نبقى نخلط مليح مليح. قبل ما ننسى، الخضرة انا ما نخليهاش حتى ونطيب خلاص، لو كان نخليها طيب ونروح نحط عليها هذيك البونفور حتى تولي لي الزبدة. انا واش ندير؟ انا الخضرة نخليها نص طياب. شتو هنا اني زدت الطوماطيش. donc الخضرة اللي خليتها تطيب في الكسكاس انا نخليها نص طياب، hop نحط واش اسمه البوفور ديالي في الكسكاس، نحطو كيما راكم تشوفوا، نخلطها مباشرة نحطها. انا ما نخليش حتى تذوب تولي ما نلقاش الحبة. انا نحب الخضرة تبقى حبه بحبه. دوك تشوفوا هنا خليتها نص طياب، مباشرة حطيت هذه فوق الكسكاس. voilà راكم تشوفوا هنا ماهيش طايبه كامل، انا زربت مباشرة حطيت انا هكذا باش يزيد يكمل الطياب ديالو، لانه البوفور انا العفسة اللي نديرها تاع الماء سخون هذيك اللي تخلي السرعة تاع الطياب يكون في كيفاش يقولوا، المهم في ظرف وجيز. voilà في ظرف وجيز، وما تزيروش عليها باش ما تخسرش الخضرة، تولي تسمى الشكل تاع الخضرة ما يبانش. non، ديروها هكذا لانه هي حساسة، donc حطوها بشوية هكذا، voilà gentiment هكذايا، وتحطوها في الفور. صراحة انا ما تديليش الوقت، تقريبا 19 دقيقة خليتها. وكاين هنا يحطوا الفوق البونفور، يحطوا القرون تاع الفلفل الحار، انا ما نحطش. voilà وهنا النتيجة النهائية، يا سلام، شوفوا هنا ما شاء الله روعه روعه روعه. شفتوا كيفاش؟ لو كان نخليها حتى ونطيب خلاص ما تبانش الحبة تاع الخضرة كيما هكذا، فهمتوا؟ هذا هو السر الثاني تاع البونفور. voilà وهما ياكلوه لازم يكون سخون، فهمتوا؟ voilà وتاع بساكره ثاني يجي ما شاء الله، surtout ب la sauce تجي روعه. كاش نهار نديرها لكم. voilà نخلط مليح مليح، انا ما حبيتش نسرع الفيديو هنا، حبيت تشوفوا كلشي بالتفصيل. وقلت لكم السر باش يطيب لكم تمتم البونفور في التفويره الثانية لازم ديروا الماء سخون، جربوها وتدعوا لي. ماء سخون يكون يغلي، ولازم هذيك البونفور هذيك لازم تشرب هذاك الماء كامل. وكما قلت لكم كاين اللي يحبوها طرية وكاين يحبوها لا لا عادي. هنا زدت شوية السكر، الملح، الله يحلي ايامكم، والملح، وزدت انا درت الزيت عادي. صراحة عجزت نجبد زيت زيتون، normalement يديروا بزيت زيتون، انا ما درتش بالزيت زيتون، عجزت والله غير عجزت. voilà نخلطها مليح مليح، وهذا هو شكلها النهائي. voilà هما يزينوا بالحرور بزاف، بالفلفل الحار، بالفجوخ، المنقوع. voilà المهم هذه هي، ان شاء الله يا ربي تعجبكم. انا مرة على مرة ندير voilà ان شاء الله يا ربي تعجبكم. هذه هي ثاني جابت لي المشاهدات بزاف هذاك الوقت، 36 مش متذكرة مليح مليح، mais جابت لي الحق المشاهدات، الحمد لله رب العالمين بفضل الله يا ربي. ان شاء الله يا ربي تعجبكم. شوفوا هنا ماهيش تبان حمراء بصح والله هي حمراء والله. شوفوا هنا درت وجدت لكم زعما البن، خاطش كاين اللي يشربوه بالبن. صدفة كان عندنا التاي دارت اختي. voilà هي ان شاء الله يعجبكم الفيديو. ما تنساوش ديروا لي like والتعليق وال partage، وكثروا بزاف التعليقات، وماذا بكم تشوفوا الفيديو من الاول للاخير، لانه vraiment كاين افكار، ماشي تشوفوا تقولوا قناة صغيرة او ما كاين والو. non، قناة صغيرة mais عندي افكار. voilà ونقول لكم برك ان شاء الله يعجبكم الفيديو، ما تنساوش ال partage خاصة، وكثروا التعليقات. يا سيدي ما عجبكمش، صلوا وسلموا على سيدنا محمد. وهذا ما كان. واش نقول لكم يا ربي قبل ما ننسى، ولا لا نسيت، تفكرت. شكرا لله عز وجل، شكرا لله عز وجل، شكرا لله عز وجل. وثم الناس اللي دخلوا جداد نقول لكم مرحبا بكم، وان شاء الله يا ربي تعجبكم الافكار المتواضعة. و voilà donc وصلنا لنهاية الفيديو، ان شاء الله يعجبكم مع هذا الكاس تاي. الله الله، هذا واش يليق مع البونفور. ودارته اختي، هذا ماشي انا اللي درته. et voilà ما تنساوش like والتعليق وال partage، جزاكم الله كل خير. وكاين دعاء، كان دائما الرسول صلى الله عليه وسلم يذكر. يقولوا في كل اوقات: اللهم انت ربي لا اله الا انت، خلقتني وانا عبدك على عهدك ووعدك ما استطعت، اعوذ بك من شر ما صنعت، ابوء لك بنعمتك علي وابوء بذنبي فاغفر لي فانه لا يغفر الذنوب الا انت، اللهم امين. نقول لكم ابقوا على خير، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.